ما تردين تصيح لك ابد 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 ابد، ما اريد اطيقها، ما اطيقها ولا على بالي ولا خاطري وايد. بس هلت ايدي من اشتافاتي، قلت يعني هذا العمر اللي فنيته، حتى قلت مرة مرات وتشبي، قلت خلفة الندامة، خلفة الندامة. أبغى الكره بوجوههم الحقد، يتمنون هلاكي، ليش ما أعرف. منو يتمنى هلاكي؟ هن مستحيل، بعيني شفت. سويتي شيء لهم؟ هو بنفسي قلت لهم نفسي بس شيء أعرفه، قسمتي حظي ما أعرف، ما أعرف، بس ألم كلش قوي، ألم كلش قوي. داعيش بداعيش، اسم الله عليك صار بي ذاك المرض. الله. صار بي ذاك المرض. وثلاثتهن؟ اي والله ابد نفسي يعني يشيلوني اصير بنص الدمعة قلت المصريين اخجل، زين شو اقول ثلاثة سبحانك يا ربي، يعني ولا وحده بيها ذره. انا يمك تعيشين يمي بخير وراسك مرفوع. اي والله اي والله اي والله، ولي شرف. اي والله انه اخدمك واقدم لك شيء. الله يشهد رسول الله. والله. من الواقع الليلة الساعة 10 مساء على UTV.